السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله في درس جديد من سلسلة تعلم التلاوة برواية حفص عن عاصم من طريق الشاطبية، ومع سورة البقرة الجزء الأول حزب الثاني من آية 106 إلى آية 109 حرفا حرفا وصولا للإتقان بعون الله وتوفيقه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ. ما لدينا ألف مادية ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي بمقدار حركتين. ننسخ لدينا نون ساكنة وبعدها حرف السين في كلمة واحدة، الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة. ننسخ من. ننتبه كثيرا لإسكان الخاء. الخاء حرف رخو مفخم، ننتبه من عدم ضمه، لا نقول ننسخ وهذا خطأ. ما ننسخ من آية. لدينا نون ساكنة وبعدها الهمز في كلمتين، الحكم إظهار حقيقي مع غنة ناقصة، نظهر النون ونظهر الهمز، فنقول من آية حرف مد وقبله همز مفتوح فهو مد بدل، كل همز ممدود يمد بمقدار حركتين للإمام حفص. آية أو تنوين وبعده الهمز في كلمتين، الحكم من أحكام النون الساكنة والتنوين فهو إظهار حقيقي مع غنة ناقصة. أو ننسيها لدينا واو ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف لين. ننسيها لدينا نون ساكنة وبعدها حرف السين في كلمة واحدة، الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة. ننسيها ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي بمقدار حركتين، ما بعده حرف متحرك، إذن المد الطبيعي هنا لا يحذف، فنقول أو ننسيها نأتي. أو ننسيها نأتي بحرف المد والحرف الذي يليه مباشرة، وننتبه من عدم حذفه أو إسقاطه، فلا نقول أو ننسيها نأتي، وهذه من الأخطاء الشائعة فلننتبه منها. أو ننسيها نأتي بخير، نسكن الهمزة وننتبه أنه حرف شديد مجهور لا نحركه ولا نقلقله، فلا نقول نأتي وهذا خطأ. نأتي نأتي، نتم كسرة التاء وننتبه أنه لا يوجد ياء هنا، فقط كسر، فنقول نأتي وليس نأتي. ننتبه أيضا من عدم تمطيط الحركات، لا زيادة ولا نقصان بالحروف. نأتي بخير، وللتخلص من تمطيط الحروف نأتي بالحرف الأخير والحرف الذي يليه مباشرة. تي بي نأتي بخير. نتم كسرة الباء، نفخم الخاء بعدها يا ساكنة فهو حرف لين. بخير منها تنوين وبعده حرف الميم، الحكم إدغام كامل مع غنة أكمل ما تكون. منها نون ساكنة وبعدها حرف الها في كلمة واحدة، الحكم إظهار حقيقي مع غنة ناقصة. منها أو لدينا حرف مد وبعده همز، انفصل حرف المد عن الهمز في كلمتين، فالمد جائز منفصل يمد بمقدار 4 إلى 5 حركات. أو حرف لين. مثلها نصبر على الثاء فهو حرف لثوي ساكن، نتم كسرة اللام. لدينا حرف مد ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي وقفا، لكن لو وصلنا نلاحظ علامة المد فبعدها حرف همز، إذن المد جائز منفصل حال الوصل يمد بمقدار 4 إلى 5 حركات. ألم تعلم ميم ساكنة وبعدها حرف التاء، الحكم إظهار شفوي مع غنة ناقصة. تعلم نصبر على العين والميم فهي من حروف لين عمر. لدينا نهاية الكلمة ميم ساكنة وبعدها همز في الكلمة الثانية، الحكم إظهار شفوي مع غنة ناقصة. أن الله نشد النون بغنة أكمل ما تكون، ننتقل من فتحتها إلى تشديد اللام المغلظة في اسم الجلالة جل في علاه لأنها سبقت بالفتح، نرقق الهاء ونخلصها من تغليظ اللام، فنقول أن الله على ما الطبيعي بمقدار حركتين. كل نتم ضمة الكاف وكسرة اللام. كل شيء لدينا يا ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف لين. شيء قدير لدينا تنوين بعده حرف القاف، الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مفخمة لأن ما بعد التنوين حرف مفخم.
قدير. ننتبه للراء وقفا، فهي مرققة لأنها سبقت بياء مادية. وعند الوقف لدينا مد عارض للسكون بمقدار 2 4 6 حركات، وحال الوصل هو طبيعي. نقرأ الآية من بدايتها: ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم. لدينا ميم ساكنة وبعدها حرف التاء، الحكم إظهار الشفوي مع غنة ناقصة. تعلم أن. أيضا لدينا ميم ساكنة وبعدها الهمز في كلمتين، الحكم إظهار شفوي. أن الله. نشد النون بغنة أكمل ما تكون، وننتقل من فتحتها إلى تشديد اللام المفخمة في اسم الجلالة جل في علاه. له. نتم ضمة الهاء ونصلها بصلة صغرى بمقدار حركتين. ملك السماوات. ننتقل من ضمة الكاف إلى تشديد السين، اللام شمسية مدغمة بالسين وهمزة الوصل تسقط في درج الكلام. السماوات. ننتبه للألفات الصغيرة الخنجرية فكلها مدود طبيعية. السماوات والأرض. ننتقل من فتحة الواو إلى إسكان اللام القمرية، همزة الوصل تسقط في درج الكلام. الراء مفخمة فهي ساكنة وما قبلها مفتوح. نقف على الضاد بالاستطالة والتفخيم والإطباق فنقول والأرض. لدينا قلي موضع وقف، ولو وصلنا لكانت الضاد مكسورة. والأرض وما الطبيعي بمقدار حركتين. لكم من. ميم ساكنة وبعدها أخرى متحركة في كلمتين، الحكم إدغام مثلين مع غنة أكمل ما تكون. من دون. نون ساكنة وبعدها حرف الدال، الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة. من دون الله. ننتقل من كسرة النون إلى تشديد اللام المرققة في اسم الجلالة جل في علاه لأنه سبق بكسر. من دون الله. من ولي. نون ساكنة وبعدها حرف الواو، الحكم إدغام ناقص مع غنة كاملة مرققة. من ولي ولا. أيضا لدينا تنوين وبعده حرف الواو، الحكم إدغام ناقص آخر. ولا ما الطبيعي بمقدار حركتين. نصير. نفخم الصوت بأقل درجات التفخيم لأنها مكسورة. نقف على الراء المرققة بمد عارض للسكون بمقدار 2 4 6 حركات لأنها سبقت بحرف مد ووقفنا عليها بالإسكان. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون. لدينا ميم ساكنة وبعدها حرف التاء، الحكم إظهار شفوي مع غنة ناقصة. تري. لدينا يا ساكنة ما قبلها راء مكسورة مرققة، فالمد الطبيعي يمد بمقدار حركتين. تريدون. واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو مد طبيعي. تريدون أن تسألوا. لا نقول تريدون أن، نأخذ الحرف الأخير والحرف الذي يليه لنتأكد أننا لم نمطط الحرف. نأخذ آخر حرفين فنقول نأ. نأ. الحرف الأخير من الكلمة الأولى والحرف الأول من الكلمة التي تليها. نأ. تريدون أن تسألوا. لدينا نون ساكنة وبعدها حرف التاء، الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة. أنت. أقترب كثيرا من مخرج التاء. أن تسألوا. نعطي السين الهمسة والرخاء والصفير. نتم ضمة اللام بعدها واو ساكنة فهو الطبيعي بمقدار حركتين. تسألوا رسولكم. لو را. لو را. نفخم الراء. نتم ضمة السين بعدها واو ساكنة فهو الطبيعي بمقدار حركتين. رسولكم. نتم ضمة الكاف. لدينا نهاية الكلمة ميم ساكنة والكلمة التي تليها حرف الكاف فالحكم إظهار شفوي مع غنة ناقصة. كما. ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي. سئيل. سئيل ليس سئيل أو سئيل. سئيل. نتم ضمة السين كسرة الهمزة. سئيل موسى. واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو مد طبيعي.
سا. أيضا لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي آخر. نوازن أزمنة المدود. موسى من قبل. نون ساكنة بعدها حرف القاف المفخمة. الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مفخمة. نستعلي بالغنة فنقول من قبل حال الوقف. أما وصلا فاللام مضمومة من قبل. وانتبه كثيرا عند الوقف بإسكان الباء ثم اللام مع قلقلة الباء وعدم كسرها، فلا أقول قبل ب، لا، قبل قبل مع قلقلة الباء قلقلة صغرى. ومن نون ساكنة وبعدها حرف الياء. الحكم إدغام ناقص مع غنة كاملة. ومن يتبدل الكفر ننتقل من كسرة اللام المتمة إلى إسكان اللام القمرية في كلمة الكفر. يتبدل الكفر. همزة الوصل تسقط في درج الكلام، ولو ابتدأنا بها نبتدأ بها مفتوحة لأنها ملازمة للام التعريف. الكفر. نفخم الراء لأنها مفتوحة. بالإيمان. نتم كسرة الباء. بالإي. لدينا يا ساكنة ما قبلها همز مكسور فهو مد بدل يمد بمقدار حركتين للإمام حفص. بالإيمان. لدينا ألف صغيرة خنجرية ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي. نتم كسرة النون دون تمطيط فلا نقول بالإيمان وهذا خطأ. فقد. نقلقل الدال كي لا تدخل في الضاد فلا نقول فقد ضل، وهذه من الأخطاء الكثيرة الشائعة. عند عدم قلقلة الدال ستدغم بالضاد فتصبح فقد ضل. برواية حفص الضاد لا تدغم بغيرها. فقد ضل فقد ضل. وأيضا لا نفخم الدال عند مجاورته للضاد فلا نقول فقد ضل. نفخم الحرفين معا وهذا خطأ فنقول فقد ضل. نرقق اللام أيضا ولا نفخمها مع الضاد. سواء. ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف مد بعدها همز في نفس الكلمة فالمد واجب متصل يمد بمقدار 4 إلى 5 حركات. سواء السبيل. ننتقل من فتحة الهمزة إلى تشديد السين المشددة. اللام مدغمة في السين وهمزة الوصل تسقط في درج الكلام. وعند الوقف نقف على اللام بسكون عارض قبله حرف مد فالمد عارض للسكون يمد بمقدار 2 4 6 حركات وقفا وطبيعي وصلا. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود. نرقق الواو والدال ونشد الدال. ود كثير من. لدينا يا ساكنة ما قبلها مكسور فهو مد طبيعي. الراء مضمومة فهي مفخمة. كثير رن برواية حفص من. تنوين بعده حرف الميم. الحكم إدغام كامل مع غنة أكمل ما تكون. الزمن هو أطول زمن. كثير من أهلي. نون ساكنة وبعدها الهمز في كلمتين. الحكم إظهار حقيقي مع غنة ناقصة. نظهر النون ونظهر الهمز. من أهل. ننتقل من كسرة اللام إلى إسكان اللام القمرية. للكتاب. لدينا ألف صغيرة خنجرية ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي. نتم كسرة الباء. أهل الكتاب. لو. واو ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف لين. يردونكم. نفخم الراء مع إتمام الضم. نتم ضمة الدال بعدها واو ساكنة فهو مد طبيعي بمقدار حركتين. يردونكم. نتم ضمة الكاف. لدينا بعدها ميم ساكنة وفي الكلمة التي تليها ميم أخرى متحركة فالحكم إدغام مثلين مع غنة أكمل ما تكون. يردونكم من بعد. نون ساكنة وبعدها حرف الباء. الحكم إقلاب. تقلب النون الساكنة ميما عند الباء مع غنة كاملة. من بعد إيمانكم. لدينا يا ساكنة وقبلها همز مكسور فهو مد بدل يمد بمقدار حركتين للإمام حفص. إيمان. أيضا لدينا ألف صغيرة خنجرية ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي. إيمانكم. نتم كسرة النون ضمة الكاف بعدها ميم ساكنة وبعد الميم كاف متحركة فالحكم إظهار الشفوي مع غنة ناقصة.
كفارا حسدا. نتم ضمة الكاف، نشد الفاء بعدها ألف ساكنة فهو الطبيعي بمقدار حركتين. رنح تنوين وبعده حرف الحاء الحكم إظهار حقيقي مع غنة ناقصة. رنح كفارا حسدا من تنوين وبعده حرف الميم الحكم إدغام كامل سبب لي تجديد الميم مع غنة أكمل ما تكون. من عندي نون ساكنة وبعدها حرف العين في كلمتين الحكم إظهار حقيقي مع غنة ناقصة. ولا ننسى أن حروف الإظهار الحقيقي هي نفسها حروف الحلق، الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والخاء. عندي نون ساكنة وبعدها حرف الدال في كلمة واحدة الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة. عندي وتم كسرة الدال. أنفسهم وتم ضمة الفاء كسرة السين والهاء. لدينا ميم ساكنة وبعدها ميم أخرى متحركة فالحكم إدغام مثلين مع غنة أكمل ما تكون. أنفسهم ميم. لدينا أيضا نون ساكنة وبعدها حرف الباء الحكم إقلاب وهو الحرف الوحيد من حروف الإقلاب. تقلب النون الساكنة ميما عند الباء بدون ضغط على الشفتين فنقول ميم با ميم با. إذا عند النطق نراعي أن تكون غنة الإدغام زمنها أطول من زمن غنة الإقلاب، والضغط عند غنة إدغام المثلين يكون أقوى على الشفتين من غنة الإقلاب، لأن الميم في غنة إدغام المثلين ميم أصلية مشددة، أما الميم في غنة الإقلاب ميم منقلبة عن النون فسيكون الضغط عليها أقل. نقرأ لنوضح ذلك. من عند أنفسهم من بعد ما وتم كسرة الدال. لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي. تبين لهم نشد الياء. تبين لهم الحق. نتم ضمة الهاء والميم وننتقل منها إلى إسكان اللام القمرية. الحق. وقفا على القاف ستصبح ساكنة سكون عارض وبالتالي فيها قلقلة كبرى حال الوقف، وأما وصلا فتحرك القاف بالضم مع التشديد بدون قلقلة. لهم الحق فاعفوا. لدينا واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو مد طبيعي بمقدار حركتين. واصفحوا نفخم الصاد نعطيه الصفيرة والرخاوة والاستعلاء. نتم ضمة الحاء بعدها واو ساكنة فهو مد طبيعي بمقدار حركتين. واصفحوا حتى يأتي الله. نلاحظ المدود الطبيعية نوازن أزمنتها ننتبه من عدم اختلاسها فلا نقول واصفحوا حتى يأتي وهذا خطأ، والصواب واصفحوا حتى يأتي الله. الهمز الساكن نحذر من عدم تحريكه فلا نقول يأتي وهذا خطأ. ننتقل من فتحة الياء إلى تجديد اللام المغلظة في اسم الجلالة جل في علاه. لماذا؟ لأنها سبقت بفتح. يأتي يا الله. نرقق الهاء مع إتمام الضم. بأمره الميم ساكنة وينحو في عمر نعطيها زمنها. نتم كسرة الراء. نقف على الهاء بسكون عارض ولا صلة فيها حال الوقف، وأما إذا وصلنا فتصبح الهاء مكسورة وبعدها همز في الكلمة الثانية فتحتاج إلى صلة كبرى بمقدار 4 إلى 5 حركات فنقول بأمره إن. نشد النون بغنة أكمل ما تكون. إن الله. ننتقل من فتحة النون إلى تجديد اللام المغلظة في اسم الجلالة لأنها سبقت بفتح. على للطبيعي بمقدار حركتين. كل نتم ضمة الكاف نشد اللام مع إتمام الكسر. شيء يا ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف لين. حرف لين حال الوصل، لو وقفنا لتحول إلى لين عارضا للسكون. شيء قدير تنوين وبعده حرف القاف الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مفخمة لأن حرف القاف من حروف التفخيم والاستعلاء. حروف الاستعلاء هي نفسها حروف التفخيم خص ضغط قض. قدير وتم كسرة الدال. نقف على الراء بسكون عارض قبلها حرف مد في المد عارض للسكون يمد بمقدار 2 4 6 حركات وقفا.
الراء وقفا تكون مرققة لأنها سبقت بياء، ووصلا تصبح مضمومة فهي مفخمة. إذا حال الوصل قدير رن نستعلي بالراء، ووقفا قدير إذ أقصى اللسان يكون مستفل لإعطاء ترقيق الراء. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. تقبل الله منا ومنكم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.